بسم الله الرحمن الرحيم سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ما شاء الله ما شاء الله. ولا تجد لسنتنا تحويلا أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا ما شاء الله ما شاء الله. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. ما شاء الله. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للعالمين ولا يزيد الظالمين إلا تبارا. إلا خسارة. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ما شاء الله ما شاء الله. ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. لا إله إلا الله
بسم الله الرحمن الرحيم رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم